شكرا. احنا سكراتش كودينج بلاي جراوند. اليوم البارت الثاني البارت 2 الثاني من هذه حنخلصها ان شاء الله. ان شاء الله. شوفوا هذه روحوا عند الاب ارو هذه مالها وتغير الساوند، سووها جمب. جي ام بي. ايه ايوه ايوه هذا الرهيب. اوكي، وبعدين بتروحون على ساوندز ستارت ساوند جمب. ها نفس الشيء. صح. وحتى نفس الشيء في اليالو نينجا. احنا اوريدي حاطين. اكتبوا جمب. جمب. اي اختاروا. لا مو تمسحون، ما تمسحون. عند داون ستار ساوند جمب عند اليالو. تحت اليالو تحت ال 1 دبليو سبيس بريدتور. هنا حتى لازم نضيف. تعرفون الاب كل يوم عندها جمب، او اذا ماكو روحوا في الاوديو هنا دوسوا جمب اكتبوا جمب وبعدين بتعملون ستارت ساوند. then touching yellow ninja. No, start sound jump. Under flags clicked. Set red ninja score to 0. نفس الشيء هناك. بس بنعمل يلو نينجا. اوكي. هسه لازم نرسم. يلا نبدأ بالرسم. نقدر بس تكست نكتب نسوي اصفر. نكتب ما يحتاج تسوون مكعب. الأصفر جدا فاتح بعيد حتى ما نقدر نشوفه، فنقدر نسوي أصفر شوي أغمق. والله ما يعتبر أصفر. أيوة هذا الأصفر صح. إذا تريدون تغيرون أي لون بكيفكم بصراحة. إيه صح، هذا حريتكم. إيه. يلو. إذا انتو عندكم لابتوب خليكم يلو. ليش هذا كبير كله؟ نينجا بون. بس هذا بنعمل دوبليكيت. بس انتظر شوي خلنا. سوري يا عمي تختار هذا أحسن. صح كلامك. يا عمي ايوه بيطلع لكم يا نينجا وون اذا فزتوا. هنا في الثاني تكتبون عليه. تخلوا نفس ما هو، بس غيروا اليالو رد وتغيرون اللون نفسه اذا رد. بس اذا انتم تريدون تغيرون اي لون كيفكم اللي تحبوا. الحين بنروح نقول حقهم، نروح نقول نبدأ نعمل when the flag is clicked forever if then. إذا بديت إذا 15 يساوي أقصد إذا روح عنده رد نينجا. إذا اليلو نينجا السكور ماله يساوي 15 قول إنه أنا خسران. رد لوست. أقصد لا اكتب يلو وون. هنا نفس الشيء بس لازم نغير بعض الأشياء. هنا نحط رد نينجا وون. أقصد رد نينجا سكور إذا هو ايكول تكتبون رد وون.
بعدين بتروحون على السبرايتس وتقولون when I receive لما انا توصلني مسج انه ريد وون switch custom to custom 2. احنا نعرف انه custom 2 هنا. لا تنسون custom 2 اللي مكتوب عليه 2. اظهر سوري، بس جيبوا الهايد حتى حطوا when the flag is clicked hide ناشو stop وبعدين يعني stop. وقف كل شيء. نسوي نفس الشيء بس نفس الكلام خلينا يالو نينجا، بس نخليه يسوي Custom كاستم 1 طبعا عندنا اودو سونج، بس انا بفتح لكم اياه هنا. اوكي انتوا شوفوا اذا عندكم اودو سونج، اذا ما عندكم لازم يكون عندكم. فهذه تاع الاصوات when the flag is clicked. سوري forever play sound odd song until done. اذا سوينا start sound شوفوا ايش هذا لعبة. لا من ايوه وبعدين الحين بنلعب. ايوه النطاط رهيبة. واو حبيت. شوفوا صوت النطة رهيب. المرة انا بفوز عليك مرة ثانية. لا يا عمي. يلا مع السلامة، وهذا مال الفيديو اليوم، واتمنى يعجبكم. وسكراتشون جايز. ايوه مع السلامة.